نعم. ماما أنا طالعة شوي، بتديري بالك على البيت ها، ما بدي أرجع ألاقي مخربة أو. أنا زعبالة أكون أميرة وحطيت مكياج. هاي أنا لبست فستاني. يلا خلينا نحس هلا الحمرة. يا سلام شو حلوة، مش رح ريحة. اجت ماما، لك شو بتعمل شو بتعمل ماما؟ لك اجت ماما، وين بدها تخون؟ خطوبة ماما. نعم. ماما أنا طالعة شوي، بتديري بالك على البيت ها، ما بدي أرجع ألاقي مخربة أو عاملة شيء، ما هيك يا ماما؟ ماما بس كمان مين من دق الباب ما بتفتحي الباب لحدا، أنا ما بطول ماما، واصلة مشوار ما بطول فيه، يعني شغلة نص ساعة بالكثير إن شاء الله بكون بالبيت، ما هيك يا ماما؟ بدك شيء قبل ما أطلع؟ لا. يلا يلا سلام. يا الله أنا مليت. كنت أفكر أنا زعبالة أكون أميرة وحطيت مكياج وأكون أميرة والعالم تقول كلها إن هي البنت محلاها وأصير أميرة. خليني أروح ألبس فستاني وأروح أحط مكياج. هاي جبت فستاني، يلا الموبايل، يلا one، يلا رح أعمل الحركة السحرية 1 2 3. هاي أنا لبست فستاني، يلا خليني أجيب مكياج ماما أصير أحط هيك. يلا يلا هاي جبت مكياج ماما والمراية. يلا خليني أبدأ وأحط مكياج وأرتب حالي وأكون أميرة. يلا هلا هلا يلا يلا. أي أختار؟ أختار هاي ولا هاي ولا هاي ولا هاي ولا هاي؟ خلاص راح أختار هاي. يلا بعدين راح أحط مكياج هنا بالأول كذا. يلا يلا خليني أشيل شعراتي وأحط. وهي حطيت من هون. هلا بقى أجيب هاي. يلا نحط، أنا نحط. cute. نحس هلا الحمرة، يا سلام شو حلوة، مش رح ريحتها حلوة تقولي كرز مثلا هيك فريد. خلينا نحط wow أنا صرت أميرة، كثير حلوة صرت، أنا صرت أميرة وحاطة حمرة وحاطة concealer. يا سلام. يلا خلينا أحطها. wow أحلى فستان، كأنه مثل العروس بس أنا أميرة صرت. Let it go, let it go. I went to my heart. Let it go, let it go. When you set my heart, let it go, let it go. I went go. فطومة أنا أجيت. فطومة اجت ماما، لك شو بتعمل، شو بتعمل؟ ماما لك شو، ماما وين بدي اتخبى؟ وين؟ هلا بتشوفي ان انا حاطة حمرة ومكياج. يلا فضحت. والله فتحت الحوض، خليني اتخبى. فطومة ماما أنا أجيت. فطومة، فطومة يا ماما، شو هذا؟ شو هي عاملة؟ لك شو هذا؟ وين هي؟ فطومة وين؟ ما في حدا بالبيت يا فطومة. فطومة ماما انتي هون؟ فطومة يا فطومة، فطومة انتي وينك ماما؟ ما في حدا يا فطومة. شو هذا؟ وين هي البنت؟ لك يا فطومة. هاي ما في غير عاملة عملتها ورايحة متخباي مخبأ السري. بعرف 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 انك هون متخباي، بعرف. فطومة، فطومة شو عم تعملي هون؟ لك شايفتك شايفتك، وينك فطومة؟ فطومة أنا كم مرة نبهتك لا تلعبي لي بالمكياج ولا تحطي مكياج، ما بيصير الأطفال يحطوا مكياج. ماما أنا أنت بعدك صغيرة. خلينا نكون أميرة please، خلينا ما بصير تحطي مكياج بضرك، ما بصير هيك، هذا تبع كبار، ما بصير أنت تحطي هسه بعدك صغيرة. اطلعي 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 روحي غسلي وشك، اطلعي. ما بدي. أنا مو نبهتك 100 مرة لا تحطي هيك على وشك؟ كم مرة نبهتك؟ آسفة. ما بصير يا ماما، ما بصير، انت بعدك صغيرة. يا ماما هاي بضر وشك. يا حلمي، حلمي يكون هذا. لك بكره بس تكبري، لحقاني لحقاني بس تكبري، روحي غسلي وشك، روحي. ما قلت لك 100 مرة لا تعملي هيك؟ تمام. يلا روحي غسلي وشك، يلا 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 من هون، من يلا فطومة غسلي وشك، غسلي وشك ماما، غسلي ولا بقى تعيديها. ما هيك؟ ما هيك يا فطومة؟ يلا يلا غسلي وشك كثير مليح بالصابون، حطي صابون، يلا غسلي وشك. يلا فطومة آخر مرة ماما ما عاد تحطي هيك شغلات على وشك، ما بيصير، انت بعدك صغيرة، ما هيك يا ماما؟ يلا يلا رجعي هدول الأغراض لمطرحهم ماما، يلا كمان كلهم بترجعي لمطرحهم، ما بتخلي شيء. يلا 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 رجعي مثل ما جبتي، يلا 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 فطومة، يلا آخر مرة بتعملي هيك شغلات، مو هيك؟ ما بيصير ماما، انت بعدك صغيرة بضر وشك. تمام يا ماما. يلا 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 رجعي كل شيء لمطرحه. يلا شو بدنا نقول للمتابعين قبل ما نروح؟ لا تنسوا ال like وال share و subscribe. لا رح نقول لهم لا تعملوا مثل فطومة تحطوا مكياج، انتوا بعدكم صغار، ما هيك؟ بكره بس تكبروا ان شاء الله بتحطوا، لانه هلا انتوا صغار بضر الوش هذا، ما هيك؟ يلا لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك، حطوا لها لفطومة لايكات كتير ودعمونا بالقناة، ونحبكم كتير. يلا سلامات، bye.